امتى انطق حرف التي على انه حرف الدي؟ حرف التي يتقلب دي؟ لا ما ينفعش. لا تنفع. طب تعالى بص معايا، في اللهجة الامريكية بيتنطق كده. لو حرف التي جه ما بين حرفين متحركين بقلب صوته لحرف الدي. زي هنا الكلمة دي لو جيت قلت لك اقراها هتقولي water، هقول لك لا هي water water. طب هنا هتقولي heater، هقول لك لا هي heater heater. ومش بس كده، ده كمان القاعدة بتنطبق في وسط الجملة كمان. يعني هنا حرف التي لو الكلمة دي لوحديها هتتنطق جت، ولكن لو جه بعديها أداة النكرة وقبليها حرف الإي هتتقلب صوتها لدي، تبقى إيه؟ جدا جدا بيدر هيدر، جدا بيدر هيدر. يبقى هنا قلبنا صوت حرف التي لحرف الدي. يبقى احنا ناخد بالنا من هنا ورايح، لو حرف التي جه ما بين حرفين متحركين بقلب صوته لحرف الدي.